عادي والله عادي، عادي تحزن، عادي يضيق خلقك، عادي تدمع عيونك، عادي تضايق، عادي تحاسب نفسك، بس مو عادي ان انت تظل في هذا المكان دائما، ولا عادي ان انت تظل حبيس افكارك التعيسه، ولا عادي تظل انت دائما ندمان يا اخي. خلاص انت اكبر، انت اجمل، انت احلى. انا متاكد 100% بانك تبتسم لما تتذكر نفسك في ذيك اللحظات الحلوه. شفت هالابتسامه؟ شفت هاللحظه؟ حافظ عليها، امسكها وارجع لها، ارجع لها بكيانك، بعقلك، باحساسك، بمستقبلك. وردد وقول الحمد لله على كل حال، والله كريم. ايش تبي من الدنيا؟ ايش تبي من الدنيا طول ما ان انت معلق امالك برب حليم يسمعك ويوقف معاك؟ ودائما كل ما رددت وقلت الله كريم ما عليه بتهون، ما ضاقت وشده الا لانها بتزول.